بالنسبة لنا كثير يعني شيء فخر، شيء كثير طويل إنه صار سنتين الطبقة متحررة. فالمناسبة هي عندنا مناسبتين، إنه تحرير الطبقة وعيد العمال.